أصعب قرار. لا let's go يا سكيل كولت أسطورة. راح أخاطر شوي بس ما لا البداية خالص تحصل بزيها في الجديد. Everybody get your fucking hands up. السلام عليكم يا فرسان، رجعت لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو طبعا على براول ستارز. طبعا اليوم يا شباب عندي اصعب قرار ممكن اساوي. هلا مثل ما بتعرفوا هذا الموسم راح يصير معي شي 128 جوهرة وبحسن اشحن الموسم السادس، لكن انا حسابي ايش ضل ناقصه؟ فقط روفس، وروفس الموسم يلي بعده راح يصير بندرة الخرافي، يعني حيطلع لي إن قال إيه وإن قال لا، غصب عنه الكلب راح يطلع، بس نشلف له عظمة لحاله بيجي لعنا. فما بضل عندي غير البطل يلي بعده بالموسم الجاي. فأنا مالي بحاجة أشتري براول باس الموسم السادس، ممكن السابع أشتري، وممكن أستمر بشراء السكنات لأنه صار لازمني سكنات. فأصعب قرار إني أحرق هلا 80 جوهرة على skin كولت أو skin بروك. بروك skin ما عجبني كتير، فأنا بدي يصير حسابي نادر. هلا عندي أنا skin نادر أعتقد الكل صار عنده، هو ذو هذا داريل، من صار له عندي تقريبا سنة ونص أو سنة. فهلا بدي أشتري skin كولت شان حتى يساعدني لحتى أرفعه لل1000 كأس. حاج بقى كؤوسي صارت فوق 30,000 وما عم برفع ولا بطل ال1000 كأس. يعني طلع بلعب بتكريفات 800 إدجار وهدول كلهم 800، لكن بحاجة لسكنات حتى أتحمس أكتر ويصير تأثيرات أكتر، أشياء أحسن. وحسابي ما عاد بحاجة لبراول باس، فرح أشتري skin كولت شان. اكتبولي بالتعليقات أي حدا حسابه مثلي بنصحه إنه يشتري skin حتى يصير حسابه من ذو السكنات النادرة. ف let's go نشتري ال skin الأسطوري. أصعب قرار؟ لا let's go يا skin كولت الأسطورة. okay نقص جواهرنا لل9، وآخرة الموسم بصير معنا 49 جوهرة، الموسم اللي بعده 90 جوهرة، فبصير معنا 130. فممكن الموسم السابع نشحنه، ولكن مالي حيل أشحن براول باس، ما عاد لازمني البراول باس. حاجتك يا كولت، بدل زيك إلى كولت شان أسطورة. ولا رح نجربه بالمعركة الفردية. let's go. بصراحة يا شباب ال skin كتير حلو، وإن شاء الله بهذا ال skin رح أرفع كولت ل1000 كأس. فهون خلونا ناخد الصناديق. أعتقد في حدا تحت، الأفضل إننا ننتبه. ليش ليون في كل مكان؟ ليون في كل مكان. هون عنا إدغار. ليون ليش في كل مكان؟ راح أخاطر شوي بس معلش. لا من بدايتك كولت راح تخسر بزيك الجديد. تفو عليك. okay حولنا على الكرة. ال map غير مناسب كتير لكولت، مناسب لكن احتمالية فوزك تقريبا 50 أو 58% ما أكتر. فهون خلونا بقى نقضي على ناني. بالمناسبة اليوم نزل جهازين جداد، جهاز لناني وجهاز لروزا. فهون ناني صار بقى يموت حاجته، راح أقرب منه أخاطر. لا شفتوا شلون خاطرنا؟ okay طحشوا علينا. بالمعارك الزوجية بنصحك بكولت انك تستعمل القدرة الأولى لأنه بتزود لك السرعة، أما بالمعارك هون فالأفضل أنك تستعمل المدى الطويل. فننتبه من هون، نستعمل ال gadget. دمر دمج دمج. لا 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 يا جيسي، لا يا مشعوذة، يا صرصارة، يا بهيمة. okay فهذا هو كان أصعب قرار. بصراحة بنصحكم كتير بهذا ال skin، اشتريته أنا بحساب آخر، كنت مالي ناوي أشتري البراول باس، إنه كان بدي أشتري براول باس، لكن هلأ صار معي يعني مالي بحاجة براول باس. الناس كلها بتشتري مشان البطل، وأنا أبطال يعني ما عاد ناقصني كتير. فا okay راح قدرتك على الفاضي. لا استعملنا ال gadget على الفاضي، نط علينا كرو الكركور. بالمناسبة صار ناقصني 150 كأس اليوم. فعلا أكره ما علي أنقص كؤوس كتير، وأنا ما عندي هدف تاني حاليا هاي الفترة، هو هدفي ل30,000 كأس بس. فا okay هون لازم ندمر ناني، ما زبط معنا السوبر. ندمر ناني هو هدف. لا يا استغفرك يا ربي. حلو التعادل، حلو، واللعب العادل هو أحلى وأحلى. هون متعادلين تقريبا بالقوة، لكن لازم نتفوق عليهم لأنه هيك رح نخسر. لا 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 يا الله، ما ضل على نكشة يعني. بفكرة كنت بقعدت الكرة، لازم بقى ندمر. ما توقعت بداية ال skin تكون هيك يعني. المشكلة دمي قليل يا جماعة الخير. يلا يلا دمج دمج دمج. لا وصلي وصلي وصلي. لا ايش المسخرة هاي. okay دخلنا game اخر. مع الاسف يعني ال skin روعة واسطورة ولازم فيه اصل لل1000 كأس، لكن عم بيطلع معي تيمات غبية شوي، او فيكن تعتبروا غباء مني، ما هي مشكلة. لا لا والله بوكو عم بيشتغل شغله، لكن مورتس متخبي على الفاضي غبي. طلع ولا بياخد الكرة، الكرة من اختصاص مورتس. لا هون نيتا منيح كشفت لي محلها. okay تجمدك يا بوكو، لكن ما راح تحسن. لا اعتقد لازم نستعمل gadget لانه بده يجي لعندي. okay حلو، خد يا مورتس. تارا بهذا ال map كتير كويس، متواجدة دائما، بتشوفوها بأي game تلاقوا تارا مدحوشة فيه. لا حلو حلو، يلا بوكو بوكو يا استغفرك ربي. okay ندمر، حلو حلو حلو، شي حلو، لكن اهم شي نبعد الكرة. حلو حلو هيك خطوة حلوة. لا بس ما يسجل. لا حلو حلو عليك يا بوكو. ندمر التارا. لا لا تارا يا سرسارة حلي عنا. لا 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 جول. ولا توقعت صار دخلوا جولين وخسرنا، بس طلع لسه. فهون لازم نكشف الوضع. لا لك إيتارا عم تشتغل شغلة لحالها وأنا فريقي مثل الغبي. خذوا الكرة، خذوا لك، أعطيني طلقة. طلع بوكو، يا الله يا بوكو يا غبي. هاي كانت نهاية ال skin الأسطورة اللي بحبه. خسارة ورا خسارة، خسارة ورا خسارة. ف okay أصدقائي، لهون وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا. بنصحكم تشتروا هذا ال skin و skin دارل، ولكن لا تشتروا بروك يانج لأنه ما حلو كتير. و let's go، سلام للفرسان.